بالبيستولي بالبيستولي. جاك يضرب، جاك حاول، جاك يقاوم. الان سكواد كفاء مع سكواد فينسنزو. ديروا بالكم معركة أولى في السنترال بدون سب دين سلاما، ولكن الأمرار سايبس يحاول، سايبس يقاوم. الآن معركة حاسمة، معركة نارية، جولة أولى، معركة أولى في فينسنزو خلص، فينسنزو ولع، فينسنزو شعل. باي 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 بالبيستولي بالبيستولي ينهي فينسنزو. فينسنزو يضرب، فينسنزو في الأوبن في المفتوح. باي باي خلص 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 بالبيستولي بالبيستولي. انتهى الدرس يا سادة يا كرام. اوه فينسنزو يشل كل الترسانة العسكرية، يمتص هيجان بركان، يخبط الحريق ويشعل البريق. الان سكواد فينسنزو ب4 كيل بالتعب كمان. اي ما هذا؟ فينسنزو يا هذا يا ولد يا بالباني، يا ولد يا اباني. هبلتني، جننتني، دوختني من البداية. الاوفر باور او فينسنزو. سكواد فينسنزو يضرب، هذا سايبس يجاوب، سايبس يقول انا موجود، انا بفيرست كيل. خلينا نشوف سكواد عثمان كالعاده. بست تكتيك سكواد تكتيك سكواد عثمان بقيادة عثمان تيفو يلزد فور و البعض في البرازيليانو محمد في هوا مدك قائد كلان الولفز. هكذا اختار سكواد محمد 17. اين الانفيشيما؟ وين؟ الانفيشيما في المقاطعه. الكروس رودر بالصغير بالمكير بالسريع نينجا علي جريكتي عماد كان هارد كرو. الان حاضرين. اين سكواد علي عمر؟ سكواد علي عمر الان تحت الكوم سايت، تحت الفورش. سكواد الهوكاشون والنكست الان في اخر اللامبرميل بعيدين كل بعض عن المشاكل. بحجر هاري كذلك لحن وتيتامبو. سكواد هتلر فخر تونس الجوهره المشعه التونسيه. لؤي يؤزر رايزيكس الان في بيت المدرسه في البرازيليانو. قلنا كلهم مجتمعون، قلنا كلهم الان في حاله رقب تاهب. الان قريبين بعيدين الان فرجه متعه لقطات صولات جولات. سكواد شكاكي في الكويري بايبو كانيبال يزن وروجان. نشوف الاوفرفير وينهم؟ الاوفرفير بعيده كل بعد عن المشاكل، بعيده كل بعد عن المعارك. 2 في المات فيلا و2 في الجولف كورس. اين شيرو؟ سكواد شيرو سنيكي عكروش عزوز الان رباعي تاريخي. عزوز بعد اعتزال اللعبه الان يعود بصولاته، يعود بجولاته، يعود في هذا البث المباشر. كل الشكر لمن دعمني، كل الشكر لمن وقف في هذه الليله، من انجح هذه الليله. نرجع الان الاوبي شيرو سنيكي عكروش. رباعي ذهبي، رباعي تاريخي، رباعي اسطوري، رباعي من عنوانه تاريخ اللعبه بدون منازع. كي نقول تاريخ اللعبه نقول عكروش، ونقول الشد البنفسجي، نقول ملك الصولات، ملك الجولات. الان كل جولات معلوم. دودو الان بالسكار البرتقالي مع سكواد شكاكي. معركة حاسمة، معركة نارية، معركة اسطورية، معركة عالمية، معركة نارية. يا دودو هذا دودو يضرب، دودو خلص. الاوفر فير بحال هيجان حال بركان. ديروا بالكم، ردوا بالكم من يمينكم من يساركم بالله. كل واحد شد سكواد يا شباب، كل واحد ما قدرش تتبعوا. نشوفوا الان بقي وينهم. الاوفر فير الان مازال سناكس يراقب. ريماند مع دودو الان بيوكونغ يلعبون تكتيك الاوفر فير بالمتعه بالفرشه باللقطات بالصولات. كما قلت وعدت مشاهدي الكرام لما يسالوني في التعليقات لماذا البلاي فور كيل حاضره ماهيش حاضره. اليوم البلاي فور كيل حاضره بالريماند بدودو بالجماعه الان. وقلت وساعيد واقول البلاي فور كيل حاضره اينما ذهبت. بس دودو يضرب، دودو لا يكل لا يمل. ريماند يضرب، ريماند طاح، ريماند نوك داون. دير بالك، رد بالك من يمينك من يسارك. كانيبال ايبو كانيبال نوك داون. مازال روجان ينسحب بسحبته. ايبو مازال يقاوم. ايبو الان والان شوفوا محمد 17 تا الان السعودي. يا ولد يا سعودي، يا ولد يا سعودي، يا ولد يا خليجي. ديروا بالكم، ردوا بالكم من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. خلي نشوف الان السنه الجاي. من ضرب محمد 17 911 يضرب. يلا في الابن في المفتوح بهاتشو تاريخيه، بهاتشو عالميه. معركه حاسمه بين سكواد هتلر وسكواد محمد 19. ديروا بالكم، ردوا بالكم. على فكره هذه البطوله ينقلها اليوتيوبريه. المشاهدون الان هم شطرهم، هم ماذا؟ محمد يخلص، محمد ينزل، محمد بهاد شوط اخرى. يا سعود يضرب. الان في فرجه متعه لقطات صولات جولات الان مع سكواد هتلر. معركه حاسمه مدك فهوا محمد الان سهم. الان سكواد محمد 19 هي ثله من الخليج. كل محمد من السام، مدك من الولفز، وكذلك فهوا من الاس داون. خلينا نشوف الستة وينهم، خلينا نشوف الانفيشيما قريبه من سكواد محمد 19. ديروا بالكم، ردوا بالكم. نينجا علي عماد كان هارد
كرو الان على من ساعلق، على من ساقول، لمن سانشد، لمن ساحط صار لوز، لمن ساعايد. الكاميرا بيد ليلى، ليلى ناريه، ليلى تاريخيه، ليلى عالميه. ولع الروم، شعل الروم، نار يا حبي نار من فواد بركان. الان واحد، الان مازال شيرو يحاول، شيرو يقام، شيرو قريب جدا. الان في البرازيل زلزال، في البرازيل يا بركان، في البرازيل اينما عزوز. الان الان يبدو الان معركه اولى. سكواد فينسنزو، سكواد فينسنزو مع من مع لوكاجون، مع لوكاجون، مع لوكاجون. ردوا بالكم، ديروا بالكم. لوكاجون في معركه حاسمه مع سكواد فينسنزو. فينسنزو بيانير يضرب، بيانير جاك وزالات، جاك فري فاير يضرب، يحاول يقاوم الان في الاوبن في المفتوح. الان هذه سكواد الراس يطير، هذه سكواد عنوانها فرجه، عنوانها وتعه، عنوانها لقطات، صولات وجولات. الان ولع الروم، شعل الروم، نار يا حبي نار من فواد بركان. 3000 يتفرجوا، 3100 يتفرجوا. اول مره في قناتي. سجل يا تاريخ، سجل يا زمن. التونسي، التونسي هتلر يخلص، هتلر يولع، هتلر يشعل، هتلر يضرب عماد جول. الان في البركان، في البركاتوري، في البركاتوري زلزال، في البرازيل يا بركان. هتلر يخلص، هتلر يفنش، هتلر يولع. هناك دول نوويه، هناك دول عبر القارات، هناك دول تمتلك صاروخ او صواريخ طويله المدى وبعيده الامان. لكن تونس لديها هتلر الجوهره التونسيه المشعه، يضرب يخلص بالفارس كي يضرب. هتلر التونسي الجوهره التونسيه المشعه الان يضرب يخلص يولع يشعل باول كيل. فارس كيل هتلر الان. سكواد هتلر يضرب باول كيل. خلينا نشوف سكواد شكاكي، شكاك الان مع فينسنزو. سكواد شكاكي مع سكواد فينسنزو. ديروا بالكم، ردوا بالكم. الان ايبو يضرب، ايبو حاول، ايبو قاوم، ايبو لعب بالفرصه، بالمتعه، باللقطات، بالصولات، بالجولات، بالتحركات. ان شاء الله اليوم نوصلوا الهدف، اليوم نوصلوا 50,000 لايك او عفوا 50,000 مشترك، عفوا 50,000 مشترك. ما عادش نعرف نحسب، ما عادش نعرف نحسب. والله ستريس يا شباب، والله ستريس. كانيبال، كانيبال يخلص، كانيبال بالشوط قد يضرب، بالشوط قد يخلص، بالشوط قد يولع. الان شكاكي، سكواد شكاكي يضرب اوكيل، يتسجل اوكيل. مزد روجان، روجان يحاول، يبو طاح، يبو نزل، يبو الان يبدو سكواد فينسنزو، فينسنزو، فينسنزو من، فينسنزو من، فينسنزو بيانال، بيانال يصعد. التونسي الاخر بيانال، بيانال، بيانال الان باللام ب 40. الميكانيكي يحاول يقام، يلف، يدور وحده وحده. ردوا بالكم، ديروا بالكم. الان مازالوا ردوا بالكم. اضرب الان. فينسنزو طاح، فينسنزو نزل، فينسنزو ردوا بالكم. الان بيانال، بيانال ينزل، بيانال يخلص، بيانال يولع، بيانال يشعل. سايبس يصعد، سايبس يطيح، سايبس هذا ما هذا؟ فرجه الان، سرعه، خفه، رشاقه. مزد سايبس. ثلجه اولى، ثلجه ثانيه. فاست بلاير بين الجلوار، فاست بلاير الجلوار. ايبو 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 ايبو. الان نقول ديناميت. الان سايبس العصار، سايبس ملك المكان، ساحر الزمان. ليسمع العالم، ليسمع من به يسمعون، وليلعب وليعلم من لم يصله الخبر انك الاسطوره، يلك الاسطوره يا سايبس. الان خلينا نشوفوا الان معركه اولى، معركه ثانيه. عزوز اول كيل، عزوز الان، عزوز مع من؟ عزوز مع سكواد الان فيشيما، الان فيشيما تخسر اثنين، تخسر 2 عصرها، تخسر عماد كان، تخسر هارد كرو. ردوا بالكم، ديروا بالكم، ديروا بالكم، ردوا بالكم. مازال شيرو، مازال سليكي، عكروش عزوز الان في معركه حاسمه. الان الاوفرفير، الاوفرفير مع من؟ الوينرز، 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 الوينرز. خلصت الوينرز. تيفو، تيفو باي باي. الجريت وول، الجريت وول من محسن ب 4 كيل. محسن خلص. ما هذا؟ والله تعبوني، والله هبلوني، والله جنوني. خلي نشوفوا هتلر. وينو التونسيون؟ وينو التونسيون؟ التونسيون يبدعون، التونسيون. ردوا بالكم، ديروا بالكم. من يمينكم من يساركم يبدو سكواد مصعدين. انهت على سكواد علي عمر. يبدو سكواد مصعدين، راحت شالت كامل سكواد سكواد علي عمر. هارد لاك، حظ اوفر لسكواد علي عمر تيم في علي عمر في سكواد الثانيه. خلي نشوفوا الان ال7 دي ما زالت. ال7 دي لؤي يضرب، لؤي يحاول، لؤي الان في الاوبن في المفتوح يسار مع سكواد الاوفر، مع سكواد عكروش وشيرو، مع سكواد شيرو. ديروا بالكم، ردوا بالكم. من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. الان يبدو معلم فيشيما، الان فيشيما، الان فيشيما، الان فيشيما، الان فيشيما. مستر علي قريت يخلص، علي قريت يولع. الان بالأوب بالقناصه. ديروا بالكم، ردوا بالكم. من يمينكم الان بيوو كونغ يتقرب، بيوو كونغ الان. خلي نشوفوا محمد 17 الان يلف يدور الان في مع الوينرز، يبدو مع الوينرز. يلا محمد 17 دير بالك، يضرب السعودي، يضرب ينزل، يخلص يولع، يشعل الرول الان في معركه ناريه، في معركه اسطوريه، في معركه تاريخيه. محمد 17 دير بالك. من يمينك من يسارك من شمالك من جنوبك. مدى تطاح، مدى تنزل. الان الرايزكس، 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 الرايزكس. خلص. محمد 19 نزل، محمد 19 نزل. باي باي. محمد
محمد 11 الآن بلقطة للتاريخ بضربة معلومة الآن معلومة يتحدى الجماهير والمتابعين تذكير بمن يكون. أنا محمد، أنا 11، أنا صولاتي بجولاتي سيحدث الآباء أبنائهم إلا ما زالت. خلي نشوف الأمشيمة، خلي نشوف الأمشيمة. مستر علي جريكتي، علي جريكتي. ردوا بالكم، ديروا بالكم، ديروا بالكم من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. والله ولعت، والله شعلت، والله شعلوها، فجروها. زلزال، بركان. الآن نينجا يضرب، نينجا يحاول، نينجا يقاوم. الآن والله ما حب يبدل، والله ما حب يغير الهاتف ما حبش يغير. دقيقة برك يا شباب، دقيقة برك يا شباب. الآن شوفوا، خلينا نشوفوا نينجا والجماعة الآن مازال الآن لوكاجون الآن مع سكواد. مع من لوكاجون الآن مع سكواد. خلص فنش الان سكواد لوكاجون نكس يضربون سكواد عزوز وشيرو. الان باي باي ب2 كيل بالتمام كمال. اضرب يا هاري، اضرب في الابن، اضرب في الفتوح. هاري حاول، هاري قاوم، لحن كذلك، لحن يضرب الان لوكاجون نكس الهاشكا نكس. فينسنزو في معركه اخرى. ردوا بالكم، ديروا بالكم. فينسنزو ب5 كيل، فينسنزو 5 كيل. سايب مصطاح سالس انزل الان مع الجول. مستقعدين يحاول الرايزكس الان. فينسنزو بالمتعه، بالفرجه، باللقطات، بالصولات، بالجولات. خلينا نشوفوا. فينسنزو يضرب. فينسنزو ب7 كيل، 7 كيل. يا ضارب يا ولد يا الباني، يا ولد يا الباني. ما هذا فرجه، متعه، لقطات، صولات، جولات. خلينا نشوف، خلينا نعبر ونخلي نقول مش ممكن، مش معقول. الان ليله ناريه، ليله اسطوريه، ليله تاريخيه. الان القاتله الالبانيه. هذا علاش نقول افضل لاعب في الشرق الاوسط ضاع وضيعهم معاه وهو الكل في الكل. الان القاتله الالبانيه فينسنزو الالباني. فينسنزو يضرب، فينسنزو يدمر، فينسنزو يخلص، فينسنزو يولع. مازال السريع، مازال سونيك الفري فاير. الان حطوا له من قريب. هذا ملك الاماكن القريبه يضرب مستقبل. ما هذا زلزال، بركان. الان في المكان الخيال. ولعت نار يا حبيبي، نار من فواه المكان. كامل العلامه، كامل الاوصاف، كامل النهار. الان مستقعدين يحاول، مستقعدين يقاوم، مستقعدين يضرب، مستقعدين. خلص. باي بيبو يا عالميه، بويا اسطوريه، بويا تاريخيه، والله تاريخيه. يلا يا شباب، فجروا لايكات، فجروا اشتراكات. اللي مشترك يشترك ويفعل الجرس. الان مستقعدين الان بكم كيل؟ ب8 كيل. محسن دمر. ايبو يخلص، ايبو ولع اول كيل، فارس كيل. الان سكواد شكاكي تضرب في الابل في المفتوح. ايبو يخلص، ايبو ولع. كذلك معركه اخرى بين السفن دي سكواد هتلر. يوزر الان مع سكواد محمد 911. معركه ناريه، معركه اسطوريه، معركه تاريخيه. الان مع سكواد هتلر مع سكواد محمد 911. ديروا بالكم، ردوا بالكم من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. الان محمد 911 تلف يدور بالآن الناري بالامبربعين الخضراء الذين يسحبون انسحاب تكتيكي في اتجاه الزون او ماذا؟ في اتجاه ماذا؟ محمد ثامر الان يبدو يغيرون التشكيله. الان في مكان فهوا يدخل ثامر ومدك. الان في شيء تخسر خدمات عماد كان. مازال علي إجريتي، مازال هارد كرو. الان سكواد علي عمر تخسر خدمات خلوي. الان يزن مازال هاني، مازال تشاكي. الهوكاجونا نكس هاشكا نكس الان في البوشينوك بقياده حجر. هاري لحن وهارد. هتلر الان قلنا في سانتوزا. الكلان او سكواد مستقعدين وينهم؟ سكواد مستقعدين. يبدو معركه حاسمه، معركه ناريه في الجزيره في سانتوزا. قريبين من سكواد هتلر وقريبين من سكواد محمد 911. هل ستكون معركه حاسمه؟ الان مستقعدين السريع، المكير، الجلاد، المدمر. الان الصغير المكير كما قلت لكم، الخفيف. الان ولع الروم، شعل الروم. نار يا حبيبي، نار من فواه المكان. كما قلت هذا اللاعب والشرف لي ان اعلق على اسرع لاعب فاست بلاير ان سيرفر مينا. سيحدث الابناء او سيحدث الاباء ابنائهم عن فرعون سريع اسمه مستقعدين الشبح سونيك لفري فاير الذي يظهر للجميع كم انت عظيم، كم انت كبير، كم انت سريع يا ابن مصر، يا ابن مصر يا مستقعدين. ردوا بالكم، ديروا بالكم. السريع المكير، الصغير لكن كبير بصولاته بجولاته.
من يمينكم من يساركم. باب لؤي يضرب، لؤي ينزر، ردوا بالكم. هتلر مع مستقعدين، هتلر مستقعدين، اين مستقعدين؟ مستقعدين يراقب، مستقعدين يحاول. الان سكواد هتلر مع سكواد مستقعدين. ولع الروم، شعل الروم، نار يا حبيبي نار من فواد بركان. ليله ناريه، ليله اسطوريه، ليله عالميه، ليله للفرشه، للمتعه، للقطات، للصولات، للجولات. وينرج منهم الوينرز بعد ياكلوا بعض. عثمان تيفو، الزد فاروجوك، الاوفر فير، الاوفر فير وينهم؟ الاوفر فير ستاد، الاوفر فير استادت 2 كيلو. الاوفر فير ديدو، دودو يضرب، دودو حاول، دودو قاوم. ريماند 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 ريماند. بوب هذا من هذا ضرب خلص فنش. من مازال من مازال من مازال. هل هو سكواد عزوز؟ يبدو سكواد شيرو عزلاق يبدو مع الفي اي بي. ايبو ايتا ايبو. ردوا بالكم. روجان يضرب، روجان يحاول، روجان يقاوم. وكونغ الان الاوفر فير مع سكواد سكاكي. ديروا بالكم من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. بوب ايبو. رد بالك. دودو يضرب، دودو خلص. ايبو الاوفر فير، الاوفر فير تصاد، الاوفر فير يزن الان في معركه حاسمه، معركه ناريه، معركه تاريخيه للفرجه. سكواد سكاكي ايبو مع الاوفر فير. الاوفر فير تفتح، الاوفر فير تخلص. الان هتلر بيد شوط عالميه. الاوفر فير مازال بايبو. سكواد سكاكي خلصت فنش. روجانيبو يا زلمه ب4 كيل ب5 كيل بالتمام كمان. خليني نشوف معركه هتلر، خليني نشوف سكواد هتلر. سكواد هتلر يضرب. الهوكاجيون مع من؟ الهوكاجيون مع من؟ هاشكا نكست في معركه حاسمه، في معركه تاريخيه، في معركه للفرجه، للمتعه، للقطو. يبدو معاه سكواد، يبدو سكواد شيرو. هيلي جريت وول مستقعدين يضرب، مستقعدين يتداول. باي مازال محسن حاول، محسن يقاوم. باي الان لؤي يخلص، لؤي يولع ب5 كيل. سكواد هتلر تضرب في السنتوزا، تضرب في الجزيره، يتولع في الجزيره، يتفنش في الجزيره. ولع الروم، شعل الروم، نار يا حبي نار من فواه المكان. خلينا نشوفوا سكواد كفا مثل توكا ولا كذلك كلا. الان كلا والولاء والتوكا. الان سكواد كفا في غياب الليدر، في غياب القائده، في غياب اليوتيوبريه التونسيه. كفا الان يحضر مثل العناصر. الان يبدو كونكشن داون على كفا. الان الاوفر فير فانهت المعركه ب 2 كيل. كفوا لدودو، كفوا للاوفر فير. الان سكواد شيرو الان في اعلى البرج في الفاكتوري. شيرو سنيكي عكروش وعزوز. ولع الروم، شعل الروم، نار يا حبي نار من فواه المكان. ليله ناريه، ليله تاريخيه، ليله اسطوريه، ليله عالميه، ليله نار يا حبي نار من فواه المكان. خليني نشوفوا، خلينا نعبر، خلينا نقول مش ممكن، مش معقول الان في هذه الليله. ليله يوتيوبريه، ليله عالميه. يلا شباب كل الشكر لكم، كل الشكر لكم يا تشات، كل الشكر لكم يا تشات. جي يا تشات على 3000 لايك. نعم بوزيكم. اي لاف يو اول يا تشات، اي لاف يو اول يا تشات. خلينا نشوفوا الان محمد 11 وين مدك؟ غابت الفرصه، غابت المتعه، غاب مدك وغابت اللقطات مع حاسمه في معركه تاريخيه مع سكواد كفالان. شيرو مع سكواد كفالان. سكواد شيرو الان شيرو ستيكي عكروش عزوز. رباعي تاريخي، رباعي ناري، رباعي اسطوري، رباعي تاريخ اللعبه. ديروا بالكم، ردوا بالكم من يمينكم من يساركم. توكا كلا ولا ثلاثي سكواد كفا. ردوا بالكم. كذلك الفي اي بي ايبو مع من؟ يزنطاح الان في معركه حاسمه. علي عمر يضرب، يزن يخلص، يزن يولع، يزن يشعل، يزن يضرب الان. مثل ايبو يحاول، ايبو كونغ يزن الان. اتشاكي يزن يحاول، اتشاكي قام. اضرب الابن اتشاكي، اضرب الابن. خلص اتشاكي ايبو خلص. ايبو ينزل مثل يزن بايبو. يزن يخلص، يزن يولع، يزن يشعل. الان من ضرب عزوز يضرب، عزوز بالفرسيل، عزوز باوكيل. اضرب الابن، اضرب الروح. خلص فنش الان معركه حاسمه، معركه قضيه. بايبو عزوز بالتاريخيين الان معركه حاسمه. زلزال في الفاكتوري بركان، في الفاكتوري دماج، في الفاكتوري الان انفجار الان سيتي. شيرو عكروش عزوز يضرب، عزوز يبرهن، عزوز الان ب2 كيل بالتمام كمان. ولعوها، فجروا لايكات، فجروها اشتراكات. خلينا نشوفوا الان في شيما مازال علي، مازال هارد كرو مرابطون في البرج يراقبون الان ياسر مازال وحيد. الان هوكاجوني نكست، الهاشكا نكست الان
بتنكيلي لحن القناص، لحن المدمر، لحن الجلاد، رغم المشككين، رغم المنتقدين. الان لحن يصول، لحن يجول، لحن الان بالقناصه بالكار. الان اضمنوا البويا، اضمنوا البويا ما عند لحن من الذنكس، لحن الان سكواد هاشكنكس، سكواد الهوكاجي، سكواد الهوكاجي كريكتي. الان في البرج بتنكيل بالتمامي والكمال. خلينا نشوف محمد 11 الان مرابط متاهب في الزون. الان مازال سكواد شيرو، سنيكي، عكروش وعزوز. مازال سكواد الفي اي هارد كرو بس كارتو. دير بالك رد بالك يا هارد كرو الان. علي كريكتي، علي السريع، علي المكير، علي الجلاد، علي بالام 14 والشوط تنطلق. هذا بس كارتيتان. ثنائي لانفشيما، ردوا بالكم، ديروا بالكم. النكست تحاول الهاشكا والنكست. معركه حاسمه، معركه ناريه، معركه تاريخيه، معركه للفرجه، للمتعه، للقطات. كذلك معركه. فينسنزو مع من ديروا بالكم. بينال طاح يبدو مع هتلر. سكواد هتلر مع سكواد فينسنزو. الان من ضرب بهيد شوت. يوزر هتلر الان في رباعي ناري، رباعي تاريخي، ثلاثي توانسة، ثلاثي تونس الان سكواد هتلر في 6 كيل، بال5 كيل مع سكواد فينسنزو. ديروا بالكم. عثمان يخسر واحد مع سلام. رد بالك عثمان. دير بالك تيفو يزد فور. بيانال يضرب. بيانال باللادر بالقناصة. باللادر يحاول. باللادر يضرب. باللادر يقلص. الان من اليمين من اليسار. دير بالك باللادر. يبدو ضرب من اليمين من اليسار. بيانال طاح. مازال جاك يحاول. جاك في ثلجة أولى، ثلجة ثانية. ديروا بالكم، ردوا بالكم من يمينكم من يساركم. صعب بيانال. فينسنزو الآن سكواد نار. رد بالك من يمينك من يسارك. عثمان يضرب، عثمان يحاول، عثمان يقاوم. الآن خلينا نشوفوا لحن يضرب. الهوكاجيون سكواد الهوكاجي تضرب في الأبن في المفتوح تصطاد. ولع الروم، شعل الروم. نار يا حبي نار من فوهة بركان. خلينا نشوفوا المعركة. ما زالت يبدو سكواد هتلر، هتلر الجوهرة التونسية. مازال فينسنزو يا جماعة. كما قلت لكم يا شباب يا مشاهدينا الكرام، راني مانيش بي ان سبور، عندي كاميرا واحدة وعندي هاتف واحد، فأنا أنقل الذي أقدر عليه. والله يا شباب أنقل الذي أقدر عليه. الآن يلا شباب فجروا لايك اند سبسكرايب يا شباب. مازال فينسنزو، مازال بيانال، مازال سايبلس. وجاك الآن ولع الروم، شعل الروم. نار يا حبي نار من فوهة بركان. جاك يضرب، جاك في الأبن مع هتلر. يبدو فينسنزو بالقناصة. فينسنزو كالعادة السريع. السايبر السايبر يضرب. السايبر بالسرعة بالخفة بالرشاقة. ديروا بالكم الآن فينسنزو الآن. فينسنزو برو. You make me crazy all the time برو. يلا يا برو. فينسنزو لا مازال بيانات سايبرس. جاك الآن هتلر يضرب. هتلر بهاد شوت تاريخية، بهاد شوت أسطورية، بهاد شوت عالمية. هتلر بهاد شوت خارجة من المركبة. ديروا بالكم هتلر السريع، الجوهرة التونسية. فخر تونس يتحرك، فخر تونس يعطي هاد شوت عالمية، هاد شوت تاريخية. يوزر طاح، يوزر نزل، يوزر يبدو فينسنزو يضرب. فينسنزو في المفتوح في الأوبن. فينسنزو بالفرتيل. فينسنزو باي. فينسنزو بالقناصة. باي بيانات. هذا البشر هو أكبر خطر. يسجل حضور الترميناتور. هذا مش إنسان، هذا آلة رقمية مبرشة من الكليات. بيانال يصطاد، بيانال يولع، بيانال يشعل. سايبرس جاك الآن في معركة حاسمة. جاك يلف، جاك يدور. دير بالك من يمينك من يسارك من شمالك من جنوبك. الهاشكا هوكاجيون. سكواد هوكاجيون يضربون في الأوبن في المفتوح الآن. مزل حجر هاري يبدو مع علي قلت الآن. واحد يبدو مع الأخير من الشمال. مزل البرو إليميني. هارد كرو إليميني من الزون. مازال محمد 11 تحرك الآن في الأوبن في المفتوح. يبدو في معركة حاسمة مع سكواد الذنكس. خلينا نشوفوا الآن. لؤي مازال، لؤي الآن باللانشر لؤي. السفن دي يقولوا لي يا شباب يا الرادي وين راقد. رد بالك هتلر. دير بالك هتلر يضرب. هتلر يصطاد. الجوهرة التونسية. ديروا بالكم، ردوا بالكم. هتلر أولا، هتلر ثانيا، هتلر ثالثا، هتلر رابعا. ردوا بالكم، ديروا بالكم في معركة حاسمة. مازالوا من يمينكم من يساركم. مازال عثمان مراقب. عثمان يلعب التكتيك. عثمان خلي نشوف فينسنزو مازال. فينسنزو يتحرك. فينسنزو بيانال يحاول. يقاوم. فينسنزو بيانال. معركة حاسمة، معركة تاريخية. الآن سايبرس يتقدم، سايبرس يحاول. مازال هتلر يراقب. هتلر من اليمين من اليسار من الشمال من الجنوب. دير بالك تنزل.
هتلر نوك داون. لواي باللانشر، لواي يضرب، لواي يخلص، لواي يولع، لواي يضرب ب 4 كيل، 4 كيل بالتمام كمان. من مازال فينسنزو. فينسنزو حاول باي خلص زلزال. رد بالك يا ثمر، ادخل الزون يا ثمر، رد بالك من يمينك من يسارك. سكواد محمد 11 يقاوم، سكواد محمد 11 يحاول. ادخل الزون يا صديقي، ادخل الزون، رد بالك، ديروا بالكم من يمينكم من يساركم. مازال فينسنزو يحاول. فينسنزو مع الهوكاجون، فينسنزو يضرب بلوب. فينسنزو. سايبرس لم يتحرك هذه اللحظه. مازال جاك الان. فينسنزو جاك، ردوا بالكم. ثلجه اولى، ثلجه ثانيه. رد بالك، ارجع يا فينسنزو، رد بالك، دير بالك. يبدو معاه مع سكواد الوينرز، مع سكواد عثمان. امطر البيت قنابل، امطر المكان قنابل، امطر الفاكتوري قنابل. الان ما زالت الاوفر باور. شيرو الان دير بالاوفر باور، دير باللقطات، دير بالجولات. الاوفر باور مع الاوفر باور الان. شيرو الان مع فينسنزو، الان دير بالاخوه، دير بالاوفر باور، دير بالاوبي. عزوز شيرو عكروش سنيك الان مع فينسنزو جاك، وكذلك سايبس الان. دير بالاخوه، دير بالاشقاء، دير بعالمي، دير بتاريخي، دير بالفرجه للمتعه. الان سنيك يتحرك، سنيك يحاول. عكروش بثلجه اولى، عكروش بثلجه بو سنيك يضرب. سنيك المغربي يصطاد، المغربي يولع، المغربي شعر بايبو. يا شوط تاريخيه، يا شوط عالميه، يا شوط اسطوريه. ردوا بالكم، ديروا بالكم. خلص. سنيك يضرب، سنيك يولع. احجر سنيكي، احجر يضرب. الوكاجي يضرب سنيكي. احجر يولع، احجر يشعل. من مازال بايبو الان. سكواد لوكاش يبدا، الان احجر لحن. مازال هاري يراقب، هاري يحاول، هاري يتحدى. مازال محمد الان مع محمد سهم، محمد 11 مع محمد سهم يتقدم. ردوا بالكم، ديروا بالكم من يمينكم من يساركم من شمالكم من جنوبكم. الان فينسنزو بايبو. عثمان باللانشر يضرب، باللانشر يخلص، باللانشر ولع الروم، شعل الروم. ما هذا مازال محمد. يا ولد يا سعودي، يا ولد يا خليجي. خلص، نزل، فنش. ما هذا اول حكايه، نهايتها ضربه دراماتيكيه. يا معلم ما هذه الضربات، يا معلم ما هذه الحركات. كاني في مسرح ايطالي، متحف ليوناردو دافنشي برسمات يرسم